السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده يوم جديد، أول يوم في السنة، كل عام وحضراتكم بخير. هنستهلها بركة بسم الله الرحمن الرحيم. جبنا لكم أول كارت لعم رمزي فرانسيس بتاع مكن خياطة، تمام، في شارع الرويعي في العتبة. طبعا انتوا هتروحوا هناك عند عم رمزي، هتلاقوا عم رمزي وعم بقلز وعم تيتو وعم نيتو، هتلاقوا طوب الأرض هناك بيبيع مكن خياطة. طب ليه احنا عملنا كده؟ عشان كل اللي عايز مكن خياطة سنجر وعايز أنواع مستعمل وعايز أنواع جديدة يروح يتوكل على الله. ونبقى اسمنا فتحنا باب رزق جديد في يوم جديد، وكل يوم استنوا مني معلومه واستنوا مني الكارت الجديد لمحل جديد فيها في حاجات جديده ان شاء الله تفيدكم. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ادي الكارت بتاع عم رمزي فرانسيس لاستيراد ماكينات الخياطة استعمال الخارج. طبعا اللي مش عاوز مستعمل وعايز جديد يكلمه، اكيد عنده اكيد كل حاجة، والمحل اللي جنبه بيبيع واللي بعده بيبيع واللي بعده بيبيع. احنا بنجيب لكم بؤرة بيع مكن الخياطة، بؤرة بيع مكن الخياطة. 010 6299 666 ده الموبايل. لو الموبايل 10 ارقام زود له رقم 2 4 6 8 10، ابقى ازود له رقم، يعني 0100 اعتقد. او اسال الارضي، زود للارضي رقم اللي هو بيبتدي من 5 9، حط له في الاول 2، عشان اصل الكارت ده قديم، بس الراجل على ابوه، وفي الفواطيه في الرويع في العتبه، واللي يصلي على النبي يكسب. اللي عايز مكن خياطه، عايز يبتدي مشروع، يبتدي يروح للراجل ويتوكل على الله. ما عجبوش الراجل ده، في جنب منه محلات تانية برضو. انا وديتك البقرة، وديتك سوق المكن، وانت اسعى لرزقك وربنا يوفق الكل. أسامة بيرجو ترمس، ومحدش ينساني من دعواتكم لصلاح الحال والشفاء من عند ربنا. السلام عليكم.